بسم الله الرحمن الرحيم. يا كافي يا شافي يا من ملك فقدر، يا وافي يا معافي يا من ملك فقدر، يا سند يا صمد يا من ملك فقدر، يا بصير يا ظهير يا من ملك فقدر، يا نفاح يا مرتاح يا من ملك فقدر، يا لطيف يا خبير يا من ملك فقدر، يا باعث يا وارث يا من ملك فقدر، يا أواب يا وهاب يا من ملك فقدر، يا طالب يا غالب يا من ملك فقدر، يا طهور يا شكور يا من ملك فقدر. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها، وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. يا كافي يا شافي يا من ملك فقدر، يا وافي يا معافي يا من ملك فقدر، يا سند يا صمد يا من ملك فقدر، يا بصير يا ظهير يا من ملك فقدر، يا نفاح يا مرتاح يا من ملك فقدر، يا لطيف يا خبير يا من ملك فقدر، يا باعث يا وارث يا من ملك فقدر، يا أواب يا وهاب يا من ملك فقدر، يا طالب يا غالب يا من ملك فقدر، يا طهور يا شكور يا من ملك فقدر. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها، وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا
ليكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. يا كافي يا شافي يا من ملك فقدر يا وافي يا معافي يا من ملك فقدر يا سند يا صمد يا من ملك فقدر يا بصير يا ظهير يا من ملك فقدر يا نفاح يا مرتاح يا من ملك فقدر يا لطيف يا خبير يا من ملك فقدر يا باعث يا وارث يا من ملك فقدر يا أواب يا وهاب يا من ملك فقدر يا طالب يا غالب يا من ملك فقدر يا طهور يا شكور يا من ملك فقدر. لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. يا كافي يا شافي يا من ملك فقدر يا وافي يا معافي يا من ملك فقدر يا سند يا صمد يا من ملك فقدر يا بصير يا ظهير يا من ملك فقدر يا نفاح يا مرتاح يا من ملك فقدر يا لطيف يا خبير يا من ملك فقدر يا باعث يا وارث يا من ملك فقدر يا أواب يا وهاب يا من ملك فقدر يا طالب يا غالب يا من ملك فقدر يا طهور يا شكور يا من ملك فقدر. لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم
عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. يا كافي يا شافي يا من ملك فقدر يا وافي يا معافي يا من ملك فقدر يا سند يا صمد يا من ملك فقدر يا بصير يا ظهير يا من ملك فقدر يا نفاح يا مرتاح يا من ملك فقدر يا لطيف يا خبير يا من ملك فقدر يا باعث يا وارث يا من ملك فقدر يا أواب يا وهاب يا من ملك فقدر يا طالب يا غالب يا من ملك فقدر يا طهور يا شكور يا من ملك فقدر. لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام.